اللوكيشن مديني الشارع ده يمين. حاول ما تظهرش يا عماد. انا مش فاهم انت ليه مش عايز ننزل معاك؟ ده احنا بنشتري سمك في ميه. هيعملوا لي ايه يعني؟ وبعدين انا مش هديهم الفلوس كلها، هديهم نص بس لغايه لما يدوني العنوان ونتاكد. برضه اجي معاك. انت ضامن مستني ايه جوه؟ ما تقلقش انا. انا مش مقتنع على فكره. الو، انا وصلت العنوان اهو. شايف ورشة الحدادة اللي مفتوحة نص فتحة دي اللي قدامك؟ شايف. خش جوه وسيب الفلوس. ده فين يا استاذ محمود؟ مش كفايه لعب بقى ولا ايه؟ هعمل لك ايه؟ ما انت اللي ما مشيتش على اتفاقنا يا باشمهندس. انا قلت لك ان نيتي خير ومش عايز اي عوق. عوق؟ ما انا مشيت على كلامك بالحرف والفلوس معايا اهي. لا، ده ما كانش اتفاقنا يا باشمهندس. هو الباشا اللي مستنيك في العربية ده بيعمل ايه؟ انا مش قلت لك تيجي لوحدك؟ يا سيدي ما تقلقش من حاجه، ده ابن عمي جاي معايا يوصلني. ابن عمك؟ ماشي يا سيدي، هبلعها بمزاجي. سيب الفلوس عندك وارجع عربيتك. واول ما ترجع عربيتك وفلوسك توصلني واطمن، هتصل بيك وهقول لك عنوان الناس اللي تبدل ابنك معاهم. انت اللي بتغير كلامك اهو. بقول لك ايه، انا مش هسيب غير نص المبلغ، ولما تبعت لي العنوان واتاكد منه هبعت لك الباقي. من غير ما تتاكد. الفلوس كلها، يا اما هقفل تليفوني ومش هتوصل لاي حاجه. حط الفلوس كلها عندك. انا ماليش مصلحه بالموضوع ده غير الفلوس اللي هاخدها منك ومن غير اي مشاكل. حط الفلوس عندك يا باشمهندس. حطيت الفلوس اهي. ابعت العنوان. عملت ايه يا مروان؟ اديته الفلوس. سبت الفلوس كلها من غير ما تاخد عنوان كده ولا اي حاجه؟ ما كانش عندي حل تاني يا عماد. ولا هيبعت حاجه، هتشوف. تعالى ندخل، مش هنفضل قاعدين كده تحت رحمته. استنى بس يا عماد، هو مش هيتصل غير لما يبعد ويتاكد الاول، ولسه هيقعد يعد الفلوس ويطمن. استنى. هو ايوه يا استاذ محمود. فلوس تمام يا هندسه. طب تمام، انا عملت اللي عليا. باقي عليك. هبعت لك العنوان حالا على الواتس ومعاه اللوكيشن كمان. انا بساعدك لاني عايز اخدمك ومقدر موقفك. عايزك بس تبقى مسامح في الفلوس وما تكونش زعلان مني. يا سيدي اعتبرهم حلاوه رجوع ابنك بالسلامه. يا سيدي انا مقدر ومسامح. ممكن تبعت لي العنوان بقى؟ حالا هبعت لك العنوان على الواتس. مع السلامه. قال لك ايه؟ ابعت لي العنوان على الواتس. بعت. لسه يا عماد، لسه. بقول لك ايه، جرب كده تكلمه من عندك. الهاتف المطلوب مغلق أو غير متاح. ده قفل تليفون. لا كده يبقى رمى الشريحه. ولا هنعرف نجيبه. زمانه ساب لي اسماعيليه. لا لسه ما سابهاش. انا حاطط له GPS في الشنطه. ارفع.